عليكم، مرحبا بكم في قناة يومية الفراشة. ان شاء الله تكونوا بخير كامل ان شاء الله يا ربي. خاوتي خياتي، ما تنساوش تجمعوا على الفيديو، خلوا لي التعليقات تاعكم باه نبقاو على تواصل، واشتركوا في القناة اللي مازال ما اشتركش. اذا بما انه رانا في فصل الشتاء، يعني وقت البروده، وقت الامراض الشتويه كامل، السعله والحمى والزكام كامل. اذا جبت لكم اليوم وصفتين جد يعني بزاف ملاح للشتا. اذا نبداو بالوصفه الاولى اللي هي عندنا 2 ملاعق كبار عسل الحر اي نوع. عندي لهنايا 2 ملاعق كبار زعتر مطحون، وعندي زيت ذرو. بما انه رانا في وقت تاع زيت ذرو، نستغلوا هذا الزيت قبل ما تخلص من الاسواق. اذا نخلطوا الزعتر مع العسل، ونزيدوا كميه تاع الزيت حوالي 2 ملاعق. هذه الخلطه هذه راهي بزاف مليحه للامراض، يعني خاصه يعني الحساسيه هذيك تاع الصدر والنخمه حاشاكم والسعله، وحتى اللي عنده ضيقه يعني الربو، هذاك الامراض هذيك المزمنه تاع خاصه اللي تحكم الانسان في الشتاء ثاني في فصل البروده. كما راكم تشوفوا نتحصوا على هذا الخليط هذا، ويعني نقدموه مع صباح، يعني ملعقه كما هكذا على الريق، وملعقه احسن قبل النوم. هكا ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ما كاش منها ابسط منها، يعني وصفه جد سهله. ويعطيك الصحه حبيبتي حوريه على هذا الوصفه، رغم انه مجربه من زمان، وزادت مدتها لي واحده الاخت، يعني حبيبتي هذه حورية البحر حبيبة، يعطيك الصحة اختيتو. اذا بما انه بزاف سقساوني يعني زيت ذرو الاستعمالات تاعها، خاوتي اللي عنده زيت ذرو يبغي يستعملها، تستعمل كشرب صباح على الريق، وكشرب في الليل يعني قبل النوم، ودهن بها الصدر، يعني تدهنوا بها دلك الصدر باه تدخل كامل، تدلكوا ماشي تدهنوا وتخلوها، لا تدلكوا منطقة الصدر ومنطقة الظهر، يعني منطقة الظهر اللي يعني توازي الصدر، فهمتوني؟ هذه هي اللي عنده امراض الحساسيه خاصه في الصدر، واللي يسعل بزاف ولا، ويعني توضع ثاني للحروق، وتوضع على البشره، ويدهنوا بها ثاني كامل الجسم. يعني راهي بزاف صحيه هذا الزيت في امراض تاع السعله ولا، خاصه تنحي النخمه، هذيك النخمه اللي تجي هكايا في الحلق تنحيها، دوموا عليها فقط. واللي يقول بلي عندها اضرار، ما عندها حتى اضرار. الزيت هذه راهي ما عندها حتى اضرار، ربي دارها، ربي سبحانه دارها للعصافير والحيوانات برا، يعني كامل، يعني العصافير خاصه ياكلوها هكا باه ما يمرضوش في فصل الشتاء. اذا خاوتي هذه الوصفه الاولى. نروحوا الان للوصفه الثانيه. نمر الان للوصفه الثانيه تاع حبيبات الذرو. لهنايا شوفوا واش عندي، راح ندير كويرات بالذرو والتمر. هاد الكويرات بزاف يعني ينفعوا، خاصه اللي عندهم حساسيه تاع الصدر ولا يعني الامراض الصدريه كامل. عندي لهنايا ذرو، هادو شوفوا يبستهم، هادو بعد ما نحيتهم من الشجره تاع ذرو حطيتهم في الشميصه حتى وين يبسوا كامل، رجعوا كامل يابسين كي العقاش، كنت تسمعوا الصوت تاعهم. هادو يبسوا كامل، ما بقى فيهم والو، بصح الزيت كامل راهي داخل. دوك نشوف كاش حبه ونوريكم كيفاه. شوفوا هنا كي نعصرها، شوفوا شتو الزيت، هاي ليكم بقى فيه غير الزيت، يعني هذاك الماء الاسود وكاع اللي كان فيه كامل راح. انا هاد الحبيبات رايح ندقهم، انا بديت ندق، عندي مهرز لهنايا تاعلوه، لانه حنايا نسكنوا بالعماره ما كاش كيفاه نبدع حديد. درت هنا كميه وجبت حجره هكا باه ما ديرش الحس، ونبقى ندق فيه حتى يولي عجينه كامل. يعني هذا نرحيه كامل، واللي عندها كاش غوبو يكون يرحي مليح ترحيه في الروبو ولا اي طريقه، المهم حنرجعوه كي العجينه، نرحيوه كامل ونرجع ليكم. بعد ما دقيت هذاك الظروف المهرز مليح، شوفوا عندي لهنايا كميه تاع الغرس، درتو اي فور، سخنته مليح، شوفوا كيفاه سخن. نخلطوا لهنايا مع هاد
العجينه تاع الزرو، ونبقى نعجن فيها، ندخل هذاك الزرو مليح في التمر، نبقى غير نعجن. ولازم التمر يكون سخون يعني مفور. اللي عنده تمر يعني حبات يدير تمر حبات، واللي ما عندوش يستعمل العغرس، معليش كيف يا اخي نفس النتيجه. التمر يبقى تمر، نبقى نعجن مليح بيدي، تعجن مليح حتى يولي هذاك الضرو يخرج الزيت تاعو. المهم تبقاو غير تعجنوا. هاد الكويرات بزاف ملاح. عطاتهم الوصفه هذه، عطاتها لي الاخت ورده من ولايات تبسه. يعني شتو الواحد كي يهضر على اي وصفه، كاين ناس يعرفوا وصفات واحد اخرين، انا عن نفسي ما كنتش نعرفها وتعلمتها منها. انا درتها خرجت لي بزاف بنينه كشغل شيكولا. وخاصه الدراري صغار ما يحبوش نصنعوا كورايات ونخبوهم مع الصباح ناكلوا منهم. نبقى غير نخلط، بدات الزيت هذيك تخرج صفرة، نبقى نخلط مليح. شوفوا البنات كيفاه عجنتها حوالي 10 دقائق وانا نعجن فيها نعجن. شوفوا كيما هكذا البنات. الان نعطيكم عبصه اللي حبت تحصل على زيت الذرة، يعني نقولوا ما كاش كيما هاد البذور راهي على حساب واش قالت لي ديك الاخت انها تنباع في تبسه بالكيلو، 45 الف الكيلوغرام تنباع حبوب يابسه يعني جاهزه، حبوب الذرة عند العشاب يابسه. يعني اكيد اللي ما عندهمش ذرة راح يجيبوا كميه غير صغيره. واذا حبيتوا تحصلوا على زيت الذرة في نفس الوقت وعلى كريات الذرة مع التمر، عندكم الاختيار، يعني تديو كميه كيما هذو وتبقاو تعصروا هكايا. يطلب شويه وقت دوك تبدا الزيت تكتر كما راكم تشوفوا. الزيت صافيه اكيد ماشي كميه كبيره، تبقاو غير تعصروا تخرج هذيك الزيت كامل. شوفوا هاي ليكم، تبقاو غير تعصروا هكا ديك العجينه، تتحصلوا على كميه صغيره تاع الزيت معليش اللي كاين. واللي عندها الزيت كيما انا عندي الزيت مانيش راح نحتاج انا هذا الزيت، انا راح نصنع كريات للدراري هكذا، كريات صغار. تعرفوا يا نساء والله شحال بنين يهبل، روعه ها كيما هكذا كريات، هكا كريات جد صحيه، خاصه اللي عندهم يعني الراب، ولا اللي عندهم حساسيه في الصدر، ولا عندهم ديك النخمه تاع الشتاء، ولا اللي يجيهم السعله بزاف. تخيلوا الذرو مع التمر، يعني تخيلوا الفائده تاعو. ندير كريات صغار كيما هادو كما قلت لكم والله بنين جربوه كسروا راسكم، خير ما تضلوا تجيو من الطبيب ومنا ودواوات واللي ما عندهم حتى نفع. شوفوا انا خليت بالزيت تاعو روعه، وهكا كي نكمل كامل نعمر باللارا ونحطها في الثلاجه. ومع صباح كي يكونوا مرض ولا هذيك يجي وقت الشتاء الواحد يتحكموا هذيك السعله ولا نمد لهم، ولا قبل صباح وعشيه نمد لهم حبه ولا نقسم لهم حبه على زوج. نكمل حبيبات تاوعي نسا، راني كملت الكويرات تاوعي. شوفوا الزيت، شوفوا يديا وثيوتيا كامل راحوا فيها بصح روعه، عجبني الحال. شتو روعه وبنان بزاف، يعطيها الصحه الاخت ورده متبسه اللي مدت لي هذه الوصفه بنينه يا نساء. واش نقول لكم خياتي وخاوتي، انا عندي فكره فقط اللي حبت يعني اذا ما حب هي بنينه روعه كي شغل بنيون. اللي يحب ما حبوش دراري ولا هكا حبت تكلخ لهم دير كيما هكايا وتغلفهم بالشيكولا، شوكولا نوار، ودير لهم شويه هكا فرميسان من الفوق تاع الشيكولا ولا وتكلخ لهم، يعني ما همش عارفين حتى واش هو. واش نقول لكم جربوها، ما راش حتى تندموا عليها ابدا ينسى، خاصه اللي عندهم ولادهم يمرضوا بزاف في الشتاء. هكذا حبيباتي ما تنساوش جا معنا الفيديو في خاطر هذا اليدين اللي راهم كامل الزيوت. وخلوا لي تعليقاتكم، اذا عندكم كاش وصفه نتوما تاني حطوها لي ماذا بيا هكايا باه نفيدو كامل الناس، يعني منا ومنكم نتعلم.